فندق داينج باي في جزيرة لانكاوي. نصور غرفة من نوع إكزيكتيف على البحر. غرفة من نوع إكزيكتيف على البحر في فندق داينج باي في جزيرة لانكاوي. الغرفة تطل إطلالة مباشرة على البحر على المسبح، ويوجد فيها تلفزيون وبلكونة. هذه البلكونة الإطلالة إطلالة مباشرة على البحر. غرفة من نوع إكزيكتيف في فندق داينج باي في جزيرة لانكاوي.